كوم. شوف هذا الجهاز لغة عربي الحين، كيف تغير اللغة انجليش. شوف كذا، شوف كذا يجي دوس هذا مفتاح يجي سلسيوس، بعدين دوس خفيف مرة واحدة يجي انجليش، رقم 2 انجليش، 3 لغة ثاني. شوف L02 انجليش، في 13 لغة 12 لغة كده. 00 كده تشاينيز، 01 L02 انجليش، بعدين سوي مفتاح باور. شوف دحين اوكي. شوف نورمال تمبريتشر، شوف دحين يشتغل معه كويس. ثانك يو. هذا موديل هنا G3-pro انترفيس كاونتر. شوف هذا، بس ما في لغة عربي، كله موجود بس ما في لغة عربي.